بسم الله الرحمن الرحيم. عايز اتكلم على شويه حاجات بس في الاحداث اللي بتحصل والماتشات اللي جايه. الاهلي هيلعب مع الترجي يوم الجمعه، هيلعب قبليها يوم الاثنين مع طلائع الجيش. ده ماتش مهم جدا بالنسبه للاهلي. الاهلي لازم ياخد 3 نقط. الجيش ما عندوش حل تاني بعد فوز الزمالك على الاتحاد. ما فيش حل تاني غير ان هو يفوز في ماتش طلائع الجيش اذا كان عاوز يستمر في المنافسه يعني. الاهلي مهم جدا بالنسبه له ماتش الجيش، وعنده ماتش تقيل جدا يوم الجمعه مع الترجي. الماتش ده برضو يعني لازم تعمل نتيجه ايجابيه هناك في تونس، التعادل او الفوز، لكن الهزيمه هتعمل ضغط كبير جدا على الاهلي وعلى جماهيره. اتصور انه الاهلي محتاج جدا لجماهيره الحقيقه. يعني يا ريت يكون في رحلات لتونس يروحوا يساندوا فريق الاهلي. الاهلي محتاج لجماهيره. الاهلي محتاج جماهيره بره ارضه وعلى ارضه. يعني الماتش اللي فات مع المقاولين كان في عدد قليل جدا من جماهير الاهلي. بنشوف الزمالك وهو بيلعب، جمهور الزمالك عنصر حاسم. جمهور الزمالك في ماتش الاتحاد النهارده بيشجع من اول دقيقه لغايه اخر دقيقه، وعدد كبير جدا يتجاوز 20,000 تقريبا. يعني انت بتتكلم في جمهور مساند بقوه جدا لفريقه. ده بيدي. النهارده الزمالك كان بدنيا واقع مع الاتحاد، واتطرد محمد شحاته في وسط الملعب، لكن كان بيلعب بايه؟ بيلعب بالروح بتاعت الجمهور اللي بيساها فيه. الاهلي محتاج لجمهوره جدا، ومحتاج ان هو وخصوصا في افريقيا يعني محتاج جدا انه يا ريت يكون في رحلات لتونس نساند الاهلي في ماتش الترجي. ده مهم جدا. ان شاء الله 3 4000 واحد، يعني مش لازم، انت مش تودي يعني 3000 واحد كويس قوي. والاهلي كده كده معاه فلوس يعني. دي نقطة عايز اتكلم فيها. لكن في كمان موضوع دي اليو ديانج. اليو ديانج فالنسيا صرف نظر عنه. النهارده بقى المفروض الاهلي هيجدد. الاهلي طبعا ناس كتير جدا يعني شايفه ان اليو ديانج مش لاعب جيد، يعني مش لاعب عبقري يعني عشان ندفع فيه 2 مليون دولار، وانا شايف ان ده صحيح. اليو ديانج صفقه ما كانتش جيده يعني، وهو اداؤه متوسط يعني. لكن الخوف من جمهور الاهلي واداره الاهلي تحديدا. جمهور الاهلي يعني بيفهم كوره، مش الو ديانج بالنسبه له مش قضيه، لكنه الخوف انه من اداره الاهلي انه بيراميدز تاخد الو ديانج. هم خايفين بيراميدز ياخدوا الو ديانج، فيبقى دي ضربه كبيره جدا، ونقول بقى ان بيراميدز بقى فيه قدره على انها تاخد لعيبه الاهلي غصب عن اداره الاهلي. مساله هتبقى صعبه جدا. يعني نوع من التمسك بلاعب انت يعني مش محتاجه، يعني ما هوش لاعب مهم. والفلوس اللي انت بتزغلل عينه بيها، راضي بيها امام عاشور، راضي بيها مروان عطيه في يدك يعني. ولو بيراميدز عايز ياخد الو ديانج يشربه، يعني انا شايف انه يعني مش هيعمل بيه حاجه. حامد حمدان احسن منه مليون مره. ف هيروح بيراميدز هيقعد على الدكه، مش هيلعب. فانا بشوف انه الو ديانج صداع في دماغ الاهلي طبعا، واتصور انه صداع كبير جدا في دماغ الاهلي. من الماتشات برضو الاسبوع الجاي مهمه، ماتش الزمالك وانبي. ماتش الزمالك وانبي ماتش كاس. الزمالك ما ينفعش ان هو يقع في الدور الاول، ما ينفعش، لانه هيقع في الدور الثاني. كده كده هيقع في الدور الثاني. هيقابل الاهلي وهيقابل بيراميدز، فهيقع في الدور الثاني. ما ينفعش يقع في الدور الاول الحقيقه. اخر ماتش في الدور الاول انبي، ولازم يلعبوا بمنتهى القوه عشان ياخد 3 نقط دول، عشان يحافظ على فرصه في المنافسه. في كمان بيراميدز والبنك الاهلي ماتش صعب جدا. بيراميدز السنه اللي فاتت اللي طير منه الدوري البنك الاهلي. فالبنك الاهلي مهم جدا انه بيراميدز يفوز في الماتش القادم. ماتش البنك الاهلي هيبقى فيصلي جدا في قدره بيراميدز ان هو يكمل في المنافسه. لو فقد اي نقاط في الماتش ده، سواء نقطتين او 3 نقاط، هيبقى ضربه كبيره جدا لبيراميدز، واعتقد ده هيعيقه عن ان هو يكمل في المنافسه. ده رايي الحقيقه، واتمنى للجميع الخير. شكرا جدا لك.